الاخوان، السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد، مرحبا بكم في vlog جديد في بلاصة جديده. كما كتشوفوا، اليوم ندير واحد الفيديو وموضوع وكلشي، المهم مخلط فيه كلشي. على واحد المسالة كنت هضرت فيكم على داك ال vlog اللي تحت من هذا اللي غادي تكونوا شفتوه déjà ديال اوكيمدن، على هذا ال plan هذا ديال ال package ديال التسافير ان شاء الله، حيت قلت لكم بغيت ندير واحد programme، بغيت ندير واحد المفاجاة لكم نتوما ان شاء الله في هذه القناه، حيت هذه القناة مخصصين للفلوغات، بغينا نبداو ندير فيها les vlogs بزاف. يعني تقريبا غادي فاش نبي نبدا غادي نحط فيديو كل نهار ولا فيديو نهار وفيديو نهار هي ونهار لا. المهم الاخوان، نخليكم معنا، حنا دابا غادي نمشيو وغادي نوريكم اشنو كاين في هذا ال sac هذا. So الاخوان، دابا حنايا كنقلبوا على شي بلاصة فين نحطوا ال paquetage ديالنا، نديروا la tente. نوريكم شنو كاين في هذا ال sac، المفاجاه، شنو اللي غادي يكون وصلنا في هذا ال sac هذا، شنو اللي كنوجدوا ليه ان شاء الله. واخا غادي نكون déjà قلت لكم رايحين فين كاين، راه هو اي. نقلبوا على شي بلاصة تكون زوينة نحطوا فيها la tente، حيت دابا اصلا هنا كاين الغيس هنا، يعني شي بلاصة تكون فيها الظل، تكون شي بلاصة زوينه. فين هادي؟ حنا بانت لنا واحد البلاصه، نمشي نشوفوها واش مزيانه ولا ماشي مزيانه. المهم غادي نحاولوا نشوفوا شي بلاصة تكون فيها الظل، حيت الا ما كانش الظل الطبيعة زوينة وكذا. الظل، المنظر، تكون القضية زوينة وكذا. هادي تمسخوا شويه، يحيى راه بغي يمسخنا بالجيتار، هو تبارك الله معلم الجيتار، اوه. ويلي، تبارك الله. داكشي اللي غادي يفرجكم اليوم خفير، تخلعوا ولا شي حاجه. شوفوا، هنا كاين الغيس، الدنيا غيسه، شتي اش اصلا دابا شحال هادي ما صبات الشتا. المهم ال vlog تصوروا غير بالتليفون، ما باش ندير الكاميرا على شي اسباب، ما باش ندير كاميرا حيتاش المهم انا باش ندير كاميرا هادشي اللي كاين. دابا غندير بالتليفون وصافي، ما غاد حتى التليفون ما عاد غادي يجي الفيديو فيه مزيان. ما حتى هاد البلاصة هادي كيفاش جات شتا، بلاصة زوينة حدا هاد الشجرة المباركة كريمه. حنا غادي نجلسو هنايا باش زوينة هاد الغابة هادي، فيها الكريسيات وطبيله، مثلا جيتي انت وعائلتك تخيل كذا. ديال عائلاتك السيانيه. ريح. ولكن واحد المسالة يعني راه خصها باش الشتا دابا يعني باقي مازال، ان شاء الله غادي يبان لكم هاد القنت هذا احسن هكا. دابا كتبان لكم الدنيا شوية ما كانش خضوريه بزاف، ولكن تصبروا على هادشي واحد 15 يوم وغادي تجيو تفرجونا كي دايرنا ماسي. يلا نوريكم تما. allez حاتي وجدينا la tente. allez، اش كنحاولوا نديروا دابا السي يحيى؟ كنحاولوا نديروا واحد واحد la tente هنايا. واحد العمارة كتبت بنا هنايا ان شاء الله. نحاولوا نصوروا البلاصة ديالها. شوفوا les vues ديالها كيفاش داير، الدنيا كي دايرة هنا، مثلا العمارة تطلع على هنايا هكذا. على البحر، على البحر واخا ناشف ولكن ماشي مشكل، ياك السي يحيى؟ اه، واخا ناشف. المهم الاخوان، غنحاولوا نبنيو la tente هنايا في الظليله هادي، وغنخلي لكم الفيديو باش تشوفوا الطريقة كيفاش تنبنيوها. ومهم قبل ما نبداو في la tente غادي نوريكم شنو كاين في هذا ال sac، داكشي كلشي اللي كاين باش تعرفوه. إيه الاخوان، المهم حنا نشوفوا دابا شنو كاين في هذا ال sac هذا، بقاو معنا تما نوريكم. دابا اول حاجة هي كتبان لكم هنايا، هي هاد اللعيبة هادي. نديروا لك الطق، هذيك خاصها تبقى محتيه. هادي هاد ال tapis هادي هي اللي تنفرشوا في الارض في سميتها، هادشي غنديروا ليه unboxing هكا. شتي ما عنديش هذاك الموس. هاد ال tapis هادي تليق غير مثلا فاش دير tente لداخل، تفرشها هكا لداخل و تنعس عليها، تجي مزيانه بلا ما تبقى تدي معاك مانطا ولا تدي معاك شي حاجه. غادي dépanner مثلا نهار يومين، ما غاديش تقعد شي بلاصة باردة بزاف ولا شي حاجة سخونة بزاف بحال هكا. المهم شنو الاخر دابا؟ المهم عندنا هاد ال tapis هادي خديتها تقريبا نقول شي 70 درهم بحال هكا. ديرها. راه المنطقة ديالها هكا ديالي. بحال ندوز دابا الحاجة اللي هي مهمه، هادي الجاكيت هادي ما خداماش، ما رايقاش، غنديروها. حتى هي مهمة كاع. لا، المهم بدا ديك ما وصلتناش. اول حاجة المهمة هي هادي هي اللي غادي نبداو بها دابا، غادي نوجدوها، كاين فيها الكتالوج ديالها باش تبدا. نوريكم كيفاش تركب هادي ونشوفوا اصلا حنا عرفنا ليها. يلا بقاو معنا. ما تخافش، معاك يحيى تابع. هاني ياك. هاد ال sac هذا، ال sac ديال ال package هذا هو اللي غادي نبدا نهز فيه، نهز فيه الرحيل ديالي كما كتشوف. شوف الصاك، شتي الصاك مزيان، يعني فيها الخيط صحيحه مزيان، فيها هادو على الظهر. جوج الناس. يقدر يهز الرحيل ديال جوج الناس. يقدر يهز الرحيل ديال جوج الناس بطبيعة الحال. فيها هاد اللعيبات في الظهر وخفيف في الهزه، وإلا هزيتي يمكن لك تشد بهاد اللعيبة هكا. انا نوريكم كيفاش دابا بلاتي كنديروا ليه هاد ال plan هكا، واخا دابا خويتو بحال هكا، بحال هكا كيكون تشد، وكنشدو هاد اللعيبات هادو باش تخفف عليك الثقل. كدير هاد ال plan ديالك تولي خدام بخير 5 5. صافي، كاين فيه بزاف ما يتهز، فيه بزاف ما يدار. الصراحة انا عجبني هاد الصاك هذا. كاين وحدين اخرين ولكن ما عجبونيش الصغار. هذا خديته bonne occasion بشي 7000 ريال. فيه بزاف الجوال، بزاف السماطي فين تقدر تهز la tente، فيه فهمتي بزاف ما يدار. هنايا في هاد الفوق هذا فيه واحد الشيء درت فيه كاع دوك المسائل اللي غادي نحتاج. بالمناسبة هاد الصاك هذا فيه 70 لتر. المهم هذاك الشيء اللي غادي مثلا power bank، ال charge، دير شي حاجة خفيفة كدير هنايا في الجيب. هذا ربنا نحتاجو كله. يلا الاخوان، خليكم مع la tente. مزيان، فيها من واحد غادية خمسة ستة. المهم داكشي كله كيفاش غادي نخدمو. واحد اللعيبة تيكون فيها بحال البيس غير هو. كيف نحلوها نديروا ليها. لا خليها راه ما دير. ما فيها لا ريحه لا والو، ما عرفت. الاخوان اللي عرف هذه لاش تليق يحط لنا في يحط يقول لنا في التعليقات. ما فهمتش اش تليق هذه، كتكون في السبرديلات تكون. غادي نحلوها نشوف فيها. لا بلا ما تخسرها صاحبي. حليتها، شوف شنو فيها. هيك ركبات شي حاجه، ما عرفتش. هذا الشيء ما فيه لا ريحه لا والو. غنردوه بلاصة. زوينة صاحبي. واخيرا الاخوان احنا كملنا يعني المسائل ديالنا. هاد الدار هي وجدات، انا ندخلكم دابا تشوفوها. المهم هاد الدار هي دابا وجدات، حنا غندخلو دابا نشوفوها. شوفوا عشكم كندير واحد التيتيش هنايا، واحد الحاجة وندخل نعس تي مزيانه. شحال زوين تبقى تسمع شي موسيقى في هاد الفيديو بحال هكا، المنظر حاجة زوينة بزاف والله. دابا حنا فاش جينا حنا دابا يلاه بدات تجيو الناس هنايا، بدات تعمر القضيه، تيجيو وليداتو، تيجيو الدراري، تيجيو وليداتو. القضية زوينه. Diffamé. طبيعة الحال oui. واو، واحد الجلسة هنايا، يا سلام. واخا باقي ما كملتهاش، ولكن شي حاجة بخير. محمد، خاصك تخلص الكرا. نعم اخويا. تخلص الكرا والضو والماء اللي كاين هنا. ويلي، شحال ديال اللي نخلص؟ ويني مشكلة هادي، ما قلتوناش حتى في ضروري. الغابة. معلم، راه جلستي ساعة ونص، خلصنا. ويني مشكلة هادي، دابا كنديرو معاها نحن خصنا نوض. واه، شتي خيمة الدار ديالنا حنا على فين كطل فيه، كي دايرة، بوا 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 بوا. القضية مزورة، واحد راس الطوارة. يلا نوض، سير حسي، غندير شكون غادي يدير، نشوفوا اقصى عدد. من ملولي. داك الشيء حنا عندنا حامض داك الشيء. وايلي، حنا ما نتوقع. واحد، زيد جوج، زيد ثلاثة، علي يحيى ثلاثة، صافي، هاك هاك، شد شد، صور، شد. يلا السي عمر، هذا السي عمر، اللهم بارك، كيتحدى هشام الملولي، هيك كيتحدى هشام الملولي هذا خينا. سير سير. سير، واحد، عندك تحت الشجرة. لا، واقف واقف الحلوف، سير، انت ما تبانش مزيان، بلاتي، سير، ما كتحط رجلك في الارض، دير، درتي واحد حلو. شوفوا شوفوا هاد ال plan. بيطيح، لا لا. تبان لكم هكا صحيحه. اطريح على عندهم وتبقى صحيح. سير، الله لا يسير، سير. الله لا يسير. الاخوان، المهم هذه حتى الحجره. سير سير، يلا سير. طيح ولا شي حاجه، خص يكون هذا. ولا هارية، ما تطيحش صاحبي، هذيك طيحت شجرة. كانت جديده هذيك، ما نطيح. راه انت كبيرة صاحبي، التغليط. So الاخوان، حنا غنديروا واحد الدويره دابا هنايا، هي راه بقى ليا اللور. نديروا واحد الدويره هنا في الغابه، نوريكم شنو كاين فيها. واحد ال plan اللي ما عجبنيش هنايا هو مثلا داك الزبل ديالنا حنا ما كاينش فين نديرو، ما دايرينش ليك بركاصه هنايا، واخا كاع جنب الطريق، واخا تكون كاع بعيده، ماشي مشكل نمشيو ليها، ما كايناش كاع. خاصهم يديروا شي بركاصه، حيت اصلا هنا يعني مركز ديال 44 يعني قريب هنا، يعني يديروا يعني عادي يجي يدوز داك كمية الزبل يهزها ويمشي عادي، يعني تكون جنب الطريق. هنا في داك الشيء باش الناس تضطر، بزاف ديال الناس المعكازين يخليو الزبل ديالهم هنايا وتيمشيو. المهم الاخوان، داك الشيء اللي كنت قلت لكم في داك الفيديو ديال اوكيمدن، باني كنوجد لواحد ال trajet يكون شي حاجه واعره، شي حاجه هاربه بزاف. هادشي ديال la tente، الطابيه، خاصني واحد الحاجه اللي باقي خاصاني، كنت نجيب هاد les motos، ولكن مازال ما ساليتش ليها، هي داك ال sac couchage وداك ديال اللي تتخشى فيه تتنعس فيه بلا ما يعني خفيف، حسن ليك من دي معاك جوج مانطات، وحده تفرشها وحده تغطى بها، غادي تزيد عليك تدخل. هادشي ديال ال trip يعني خاصك ضروري، على ما حسب، انا مازال ما جربتش، ولكن على حسب ما قالوا لنا الاصدقاء ديالنا، يعني خاصك ضروري شي حوايج يكون خفاف، ما عمرك دير شي حاجه ثقال. الصراحه انا غير هادشي اللي زيتو راه جاني ثقيل. دابا اللي غادي نبداو في داكشي ديال بصح ان شاء الله مع واحد 15 يوم ولا اكثر، غادي نبداو في vlog يكون شي حاجه زوينه، غادي نتسركلوا بزاف ديال المناطق، وان شاء الله ما كرهتش الدعم ديالكم باش نستمروا في هاد les vlogs، نستمروا في بزاف د البلايص نوريهم لكم. كيخص ان شاء الله القناه يعني تكون طالعه شويه في les abonnés، في لايكات، التعليقات، باش تشجع ودير بزاف ديال الفيديوهات ودير بزاف ديال البلايص تمشي تسافر ليهم، حيت شنو غادي يولي المصروف ديالك ديك الساعات، ما غاديش تبقى تخدم ما والو، يعني القناه اللي بتولي خدامه عليك، انت خدام عليها وهي خدامه عليك، وهذا الشيء اللي بغينا ان شاء الله. ما كرهتكمش تبارطاجيو الفيديوهات اللي عندي عند صحابكم وتقولوا لهم يتابوناو في هذه القناه، نوصلوا بزاف ديال الابونيات، بينهم ان شاء الله نوصلوا ل 10000 abonnés ان شاء الله باش ندوروا المغرب كله. شوف، حنا دابا غادي، دابا سالينا من البلاصه ديالنا، جمعناها، ما خلينا فيها حتى شي حاجه، خلينا بلاصتنا نقيه كيف مشينا ليها. دابا داز بلاصه اخرى، تيبان ليا بنادم خلي الزبل هنايا. شي وحدين جاو هنا كلاو داكشي بياكلو، خلاو زبلتهم بحال الحيوانات. هذا هو المشكل اللي عندنا حنا في المغرب، كون حنا تنظفوا بعضياتنا، كل واحد تيجي تيبقى تينظف بلاصه، كتكون القضية شحال زوينة بزاف. ولكن حنايا المغاربة موسخين، ماشي العرب، بزاف ديال العرب موسخين اللي تنخلي، ماشي كلشي، ما نعممش، ولكن كاين واحد النوع موسخ بحال هكا تيجي تياكل، هو جاي متقلب عليه وحافظ عليها، هو حل معاها، جابها حتى لهنايا ويرميها هانية، ما كاينش المشكل بحال هذاك الشيء ليه. هذا هو المشكل، هذا اللي تخليك بحال مثلا هاد الشجرة هادي ولا ما تلحها ولا شي شحال جامعه هي تاع الزبل. خاص بنادم بحال هادشي هذا خاصو يجمعوه، يعني انت جبتي الزبل معاك، خاصك ترجع معاك زبلك باش تبقى الدنيا نظيفة وداك الشيء زوين، تبقى الدنيا 5 5. So الاخوان، حنا دابا سالينا من هاد الغابة هنا، جينا وريناكم مسائل ودرنا تجربه ديال petit trip صغيور. فين شحال، فين ساعه، شي ساعتين درناك. 3 السوايع ما. ساعتين. دابا غادي نمشيو واحد البلاصة اخرى زوينة حتى هي بحال هنا الفوق، شي حاجة واعره. واحد البارة صغير. اه، الا وصلناها. مابقاش شحال ديال المفاجاة صاحبي، كنت ما باغيش نقول لكم حتى وصلت ما كان لكم. بحال بحال بحال. شي مشكل. المهم الاخوان، دابا هو قال لكم فين غادي، حنا غادي نمشيو. شوفوا الدنيا تبارك الله كي خضرا هنايا، القضية زوينه. بحال وصلت تما دابا ونبداو الفيديو، راكم تما. غادي انا من لهيه نجي الطريق، كتبان لي الدخان، وانا نجي لقيت الشجرة مسكينه، الجدر ديال الشجرة شعله فيه العافية يابسه، شتي شعلت شي العافية وبدات تطيح. بحال هادشي حشومه كاع، بنادم بيشعل العافية ما يشعلو كاع على هذا، يلا حشومه كاع. شوف يا بحال هاد العافيه، نقولوا مثلا كان الربيع كثير وتاقلات لهاد الشجر، هذيك الكلمة اللي قلتيها حندا. ها لا، ما تنتقلش، تبقى هنا. علاش ما غاديش تنتقل؟ الشجرة بين شجرة شجره، 5 متر. دابا شنو اللي مزيان اللي ما غاديش تخلي هادشي ينتقل؟ هي ما بين هاد الشجرة وهاد الشجرة مسافه، العافية ما نقدرش تمشي. هاد اللقطة ما نخليكمش تسمعوها، حيوان. اي باش تطفى صاحبي. اخوان، حنا كنا غادي طالعين. المهم اخوان، حنا كنا غادي في حالتنا مع الطريق هادي، وبان هاد ال plan ما يمكنش ندوزو من هنا وما نطلعوش هاد الشجرة هادي. انا بعدا ما طالعش. غندير تحدي انا ويحيى دابا، اللي يطلع سهلة دابا غادي ندير. كافو. كاينه ولا ما كايناش؟ Oui، غادي في خاطر la famille. تفتح علينا. طلع طلع. واش كاميرا خدامة؟ شوف. شادك. Oui، واش كتشوفوني؟ اللي شافني فين كان يكتب عليه في commentaire. انت شافوك كيفاش طلعتي، كتقول لي شافني كيف. انا اللي وحدك ما قديتش نطلع الساعه، واش نديرو معاه؟ واش كنبان لكم؟ لا. انا كنت صافي، انزل يلا. خفت ما نقدرش ننزل ولا شي حاجه. هاي تلاح direct. لا، عرفتي داكشي تاع الافلام، بيبقى يضربك هاد العرش. دابا غيقولوا لي واش الاخر كنت ندير tip ولا لا. شوف، هذا ما كان طويل، راه مشكل. طويلة الطور. يلا جيب. هوب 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 هوب، اي أوه. ورجليا عندك. والله هذه واحد التجربة واعرة بالله. عطيني guitare power bank، عطيني. حسنا، شوفوا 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 اش طرا ليا، شوف. عرفتي دابا شنو احسن حاجه؟ يا غنجمع الحجر بحال هكا، غادي نبدا نشير عليه. ترسنا الجيتار، ريحه صح، ريحه ريحه. باش نضربك. عرفتي نطلع من داك الجبل اللي غير هو. ضرب بينهم بحال كتسمع الصوت واحد. كان الضجيج على الطريق. هاك هاك. اختار راسي حدا في بيض الجوال. يلا. كيما بغيت تشد، كيما بغيتي تطيح، شد هذاك اللي تطيح. ريح، انا شد الناس حتى ما نطيحش. سير سير. ها. سير. باش شد حط. الدنيا. يلا بسم ورينا ورينا اش قال. كنتي تيتشينا. علي علي علي. انا هذاك الطويل غادي الطويل. واخيرا بعد ما دوزنا شي معاناة من دوك الجبال اللي لهيه تعذبنا باش نوصلوا هنايا، حنا وصلنا ال barrage ديال ولاد دليب اللي كاين في مراكش حدا مركز 44. هذا راه الناس ديال هنا وكاين اللي ما عارفوش مازال. والله العظيم الناس barrage ساكنين هنا بالضبط ما عارفينش هذا ال barrage. barrage سري ما عرفوش بزاف الناس، حنا عرفنا غير واحد الصدفه، شي ناس قالوا لنا وجينا عليه. بصراحة شي حاجة واعرة بزاف زوينه، وكاينين فيه الناس، راه ما كاينين ليه الناس مع عائلتهم وكذا، تيجي تسركلوا هنايا، شي حاجة واعرة بزاف. ايه هو ال barrage ماشي بحال دوك البراجات الاخرين اللي كيكونوا كبار ديال الجبال اللي كيكون جاي من الماء من الثلج، هذا يعني تيجي به من الشتا، الشتا تيعمر بالماء، ولكن تيبقى عام على طول تقريبا الصيف كله، غادي يكون فيه واحد النسبة قليله، داكشي باش الماء ديالو تيبان بحال هكا مخوض وموسخ شوية. ايوا حنا دابا تقولبنا. الناس سي عمر. ايوا شتي دابا حنا بينا ندورو ليه وكاين تقولبنا. قلت لك يلا ندورو من الليل. داكشي باش غادي نمشيو نجيبو الدور عاوتاني من الليل. يا على السعادة. ما كاينش من يدوزوني. منين؟ ليه ما كاينش كيدوز، هذاك الشيء باش ندوزو هنا. كاين واحد ال plan زوين هنايا، بحال مثلا اللي بيجيو عائلته يريحوا في الظل، قسيو هنايا شي حاجة واعرة بزاف. حنا دابا طالعين فوق هذيك اللعيبة ديال ال barrage. ال barrage هو براسو شي حاجة. شوف بحال هاد اللعيبة هادي مصديه، واحد اللعيبة تيحركوها، انا ما عرفتش كانوا تيصاوبوا هادشي. كاين واحد اللعيبة كتحل وقع تلقوا الفلوس هنا. غادي نطلعوا نقول لكم اش كاين هنا. المهم كاين شي فرافر وكاين شي لعيبة تتحركوا لداخل. كبروا بها الماء. هاد الطريق من طلعنا من لهيه هنا. فريم هاد القطعة عمر هنا لتحت. سميت الدوار كاين الحسين. هذيك نزلت العزري. نزلت العزري والدوار، هادشي كلشي كيتسمى نزلت العزري ولا مع نزلت العزري ولا تيكون نزلت ال barrage. نزلت ال barrage، يعطيك الصحة. واحد كاين هاد القطعة القطعة زوينة. تيهبط لنا الماء هنا واعر بزاف، تيعمر دابا ال barrage تيبدا يهبط الماء هنا. شوية الفوق. هيدا. تهبط الهبط هذاك واحد التيورة دايرينو لهيه، هذاك تمشي منه الماء تيسقيو منه الناس الشجر ديالهم وكذا المسائل. دابا حنا شحال بقى جا الماء كنشوف داكشي. شي باش غادي شوية مازال ما معروفش، هذوك تيجيو ليه الناس بزاف كون بيكون واعر شي حاجة برا برا. واحد الجبل هنا شوف كيداير خضر، سبحان الله العظيم واعر بزاف، صفر بالنوار ديال داك الكركاز. واه يا الاخوان، يمكن الفيديو الاخر هو هذا، خليكم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، نتمنى الموضوع يكون عجبكم، نتمنى هاد البلاصة دي تجيو ليها ان شاء الله تكتشفوها وديروا فيها نتوما تقصيو مثلا غدا ولا فطور ولا شي حاجة زوينة بزاف بزاف. بالنسبة سميتو الفيديو تاع اليوم ان شاء الله هادشي اللي فيه، هاد ال vlog اللي فيه اللي وريتكم المسائل كيفاش دايرة، شنو اللي كان نخطط ليه ان شاء الله من قدام. هادشي بنديرو مثلا واحد المدة غادي نبدا فيه، يعني واحد تقريبا غادي نحدد لكم وقتاش على حسب الخدمة، حيت دابا خصني نحبس الخدمة وبين نبدا في هادشي هذا. ولا بغيت نحبس الخدمة ان شاء الله خص القناة تكون طالعه شوية مزيان، يعني القناة خصها تصرف عليا انا، وخصني نمشي نتحرك ونخليها خدمة. هادشي اللي كاين، داكشي باش كنتمنى منكم ان شاء الله الدعم، تابوناو كاع الناس اللي كتعرفوا يتابوناو عندنا، عاودوهم علينا، كنديروا استكشافات، نديروا مناطق زوينين، بارطاجيو بزاف ديال الجروبات، المهم. ما تقصروش من جهدكم، حتى انا ان شاء الله فاش القناة ان شاء الله توصل 10,000 abonnés، يعني غندير لكم واحد المفاجات اللي واعرين بزاف بزاف. قد ما القناة تطلع قد ما غادي نبقاو نديرو مفاجات ونديرو حوايج واعرين بجد، كنوعدكم ان شاء الله. الاخوان، يلا نودعكم حدا هذا ال barrage هذا، نشوفكم ان شاء الله فيديو جديد، vlog جديد، بلاصة جديده. تشاو.